حياكم الله. اليوم راح نجرب مطعم عراقي بالمانيا، تحديدا ببرلين. عنده صمون وقص عراقي وسمك مسقوف عراقي وخبز عراقي، وعندهم همينه الجيمر العراقي ويا صمون الحار لو الخبز الحار. المطعم اسمه سهرايه، تعالوا خلينا نروح نجربه يلا. وهذا الصمون العراقي زين ابن الزين، ولك عيني اضرب بلطينا صمونه. بسم الله الرحمن الرحيم. الصمون حار طلع توه من الفرن، كلش طيب، واحد على واحد. ولكم عيني هذا جيمر عراقي من شركة بابلون بهولندا. ولكم عيني راح يسوي لي هسه صمونه وياها جيمر، بس القمع اني عضيته. هاي من كنا صغار منو من دزنا نجيب صمون نعض القمع. بسم الله الرحمن الرحيم. ولك عيني اضرب. حط لي شوية حليب همينه، مطرها بالحليب. هاي خوش تمطيره. هسه عيني نسوي حركة مو اضرب ام عط. صمونه حارة من الفرن وجيمر عراقي، يعني ايش تتخيل الطعم؟ الا طحين. ابو الضلوع اريد لقمة حيدريه بس مال جيمر. عالوچه والله عالوچه. صدق عالوچه، قلت لهم هاي عالوچه بس ما حد يصدقني. عيني ابو شركة بابلون ابو ايمن، الف رحمه على والديك على هذا الجيمر. طبعا تدرون انا عراقي ما اتحمل، لازم اكل سمك مسقوف. باعوا هاي السمكة هنا وياها تمن، وهاي الزلاطه وهاي المقبلات اللي وياها، سعرها 30 يورو فقط، والتقيس يعني ايش قد رخيصة وطعمها كلش طيب. بسم الله. هاي اللقمة هنا الاولى، ولك عيني مو بس اضرب ام عط. وهاي البيتزا اللي هنا همينه قص عراقي بيها، تمام، سعرها 6 يورو. ولك عمي احنا جايين نشوفكم، اكيد سمعتوا انتم بهذا الترند مال جايين نشوفكم. طبعا انا ما متعود اكل بايدي، بس ويا هيك اكله لازم تاكل بايدك وتجرب هاي التجربة الخطيرة. مثل ما قلت لكم اليوم 20/12 لحد 2/1 هاي التخفيضات بس اللي يجون من طرفي. السمكة ب 30 ويا التمن والزلاطه، والبيتزا ب 6 يورو. البيتزا بالقص العراقي. بس هنسوي للقمه. بسم الله الرحمن الرحيم. المشكلة والله ما اعرف. يلا لك عالمية هاي اللقمة، اضرب. ها ابو الضلوع، قص عراقي، اريد لفه من ايدك الحلوة، فدوى لعينك يا بعد روحي. ابو الضلوع يصير نذوق؟ ليش ما تذوق؟ يلا ها بالواحد. هاي تفضل. اضرب. الطعم عبالك صدق قاعد تاكل بالعراق، التتبيله ناجحة 100%. ابو الضلوع كثر لي صاص، فدوى روح لوجهك. ولك عيني اضرب. الف رحمه على ذاك الاب الطيب حبيبي، عمري انت، الف رحمه على والديك. ولك عيني ام عط. وعندهم همينه اكيد همبرجر، والهمبرجر عراقي 100%. عين ابو الصمون اريد 10 صمونات بلف، فدوى لعينك يا بعد روحي. بسم الله. الله بعدين حارات، ترى اذا مو حارات امي ترجعني. كيك كيك يابا. اي والله كيك، عاشت الايادي. بعد روحي.